في ستات كتير بيصحوا كل يوم يطبخوا، ينظفوا، يربوا، يضحوا، بس من غير ما ياخدوا بالهم بيعملوا حاجات صغيرة جدا بتحولهم يوم ورا يوم من ست جميلة لست قبيحة. مش في شكلهم، لكن في روحهم، في تعاملهم، في طريقتهم، في نظرتهم للحياة. كلنا اتربينا إن الجمال في الملامح، الشعر، الميك اب، اللبس، الجسم. بس الحقيقة الجمال طاقة بتطلع من القلب. الذوقة الجميلة مش اللي حاطة ماسك كل يوم، هي اللي لما تتكلم جوزها يحس بالسكينة، ولما تضحك البيت كله ينور. بس لما تدخل عادات غلط في الروتين، العادات دي تبدأ تاكل النور ده من جواها، واحدة واحدة، لحد ما تلاقي نفسها بقت قبيحة من غير ما تعرف. أكتر عادة بتشوه جمال الست هي الشكوى. كل حاجة تبقى غلط، كل حاجة ناقصة. الأكل مش عاجبني، أنت مش بتساعدني، حياتنا روتين، أنا زهقت. الكلام ده مش غلط لو اتقال مرة أو اتنين، لكن لما يبقى أسلوب حياة بيقتل طاقة الأنثى وبيطفي حلاوة صوتها. جمالك مش في صوتك العالي، جمالك في هدوءك اللي يخلي اللي حواليكي يطمنوا. خدي بالك، كل مرة بتتذمري فيها بتطلعي طاقة سلبية، والطاقة دي هي اللي بتنعكس على وشك ونظرتك لنفسك. في عادة خبيثة جدا بتبدأ بسيطة، بس مع الوقت بتقتل جمال العلاقة بين أي زوجين وتخلي الست تفقد برائها من غير ما تحس. هي إنك تقارني جوزك بغيره أو حياتك بحياة غيرك. بصي صاحبتي جوزها جاب لها إيه؟ شوفي فلانة راحت فين في العيد؟ ليه احنا مش زي الناس دي؟ الكلام ده بيهدم العلاقة حتة حتة، لأن المقارنة مش بتخليكي تشوفي اللي عندك، بتخليكي تركزي على اللي ناقص، واللي بنركز عليه بيكبر. تبدأي تزهقي، تتضايقي، تبعدي، وبعد شوية يبدأ الإهمال العاطفي. مش لأنك مش بتحبيه، لكن لأنك بطلتي تشوفيه بعين الحب. تبدأي تبردي، تبطلي كلمة حلوة، وتفتكري إنك مش محتاجة تعبري عن حبك لأنه فاهم خلاص. بس الحقيقة إن الراجل محتاج يسمع الحب، يحسه، يعيشه كل يوم. الرجل ممكن يعيش من غير طبخة، لكن ما يقدرش يعيش من غير دفء. والبيت اللي بيبرد مش محتاج ديكور جديد، هو محتاج كلمة بحبك طالعة من قلب صادق. المقارنة بتخليكي تفقدي الرضا، والإهمال العاطفي بيكمل الباقي، فيحول الست الجميلة لست باردة، مش في شكلها لكن في روحها. خدي بالك يا حبيبتي، اللي يخلي الراجل يشوفك أجمل واحدة مش الميك اب ولا اللبس، هو الطاقة اللي بتشعيها لما تكوني حنونة وراضية. جمالك الحقيقي في الكلمة الطيبة، في الحنية، وفي قلبك اللي بيعرف يحب من غير ما يطلب مقابل. في ستات كتير ما تعرفش إنها بتعيش في حالة نكد من غير ما تتكلم. مش بتزعق ومش بتصرخ، بس طريقتها، سكوتها، نظراتها، كلها بتقول أنا تعبت، محدش حاسس بيا. وده أخطر أنواع النكد، لأنه صامت بس مؤذي. النكد اللي بيطلع من قلب موجوع، مش لأن الست نكدية، لكن لأنها منسية. منسية من نفسها قبل ما تكون منسية من اللي حواليها. تبدأ الحياة تاخدها في دوامة، أولاد، بيت، مسؤوليات، شغل، ضغوط، وتنسى هي مين. تنسى إنها كانت بتحب تسمع موسيقى، تنسى كانت بتضحك من غير سبب، تنسى كانت بتحب تسرح شعرها وتلبس لنفسها قبل أي حد. ولما الست تنسى نفسها بيتحول التعب جواها لبرود، والبرود بيتحول لنكد من غير ما تحس. فتلاقي نفسها مش طايقة أي كلمة، مش مستمتعة بحاجة، ومش قادرة تدي حب ولا طاقة. بس الجمال الحقيقي مش في إنك تفضلي صبرة ساكتة، ولا في إنك تمثلي إنك تمام. الجمال في إنك توقفي وتسمعي نفسك. اسأليها، إيه اللي ناقصك؟ يمكن تكوني محتاجة بس وقت مع نفسك، كوب قهوة في هدوء، أو صلاة طويلة، أو حضن من نفسك لنفسك. لأن النكد مش عادة، النكد صرخة مكتومة من قلب محتاج راحة. ولما ترجعي تهتمي بنفسك، تنامي كويس، تضحكي شوية، تخرجي، هتلاقي النكد اختفى لوحده، لأن السبب اللي كان بيغذيه راح. الست اللي تهتم بنفسها مش أنانية، هي بس فاهمة إن الحب يبدأ منها، ولو هي مش مرتاحة البيت كله بيتعب. فارجعي لنفسك،
واهتمي بروحك، بجمالك، بصحتك النفسية، علشان تبقي جميلة من جوه فتنوري كل اللي حواليكي من بره. في عادة خفية بتسحب من جمالك كل يوم، بتخلي وشك دايما مكشر حتى لو مش قصدك، وبتخلي قلبك دايما موجوع حتى لو بتضحكي. هي عادة لوم الآخرين. أنا كده علشان هو كده، أنا اتغيرت علشان محدش بيقدرني، أنا كنت جميلة بس هو اللي طفاني. الكلام ده بيريح لحظيا بس بيكسرك على المدى الطويل، لأنك لما تلومي بتسلمي مفاتيح سعادتك لغيرك، والست اللي مش ماسكة مفاتيحها عمرها ما تبقى جميلة ولا هادية ولا راضية. الجمال مش في المثالية، الجمال في المسؤولية، في إنك تبصي لنفسك وتقولي أنا غلطت بس لسه عندي فرصة أصلح، في إنك تختاري تتغيري مش علشان ترضي حد لكن علشان ترضي ربنا وترضي نفسك. واللي بيكمل اللوم هو نسيان الشكر، نسيان النعم اللي حواليكي كل يوم، الهوا، الصحة، أولادك، بيتك، حتى اللحظة اللي بتتنفسيها. الست اللي بتشكر وشها بينور، عينيها فيها سلام، وصوتها فيه طيبة. أما اللي بتشتكي طول الوقت حتى لو لبست أجمل لبس جمالها بيضيع بين كلماتها. اعملي تمرين بسيط كل يوم قبل ما تنامي، اكتبي 3 حاجات بس انتي ممتنة ليها النهاردة، حتى لو صغيرة جدا، زي إنك شربتي قهوتك بهدوء أو ضحكتي على حاجة بسيطة. كل مرة تعملي كده هتحسي إن وشك بيطري وصوتك بيهدى ونومك أعمق. الشكر بيخلي روحك تنور، ولما روحك تنور مفيش مراية في الدنيا هتعرف توصف جمالك الحقيقي. يمكن وانتي بتسمعي البودكاست ده حسيت إن في حاجات لمستك فعلا. يمكن اكتشفتي إن في عادة صغيرة بتاخد من نورك يوم بعد يوم من غير ما تحسي. بس صدقيني، مفيش ست قبيحة، في ست تعبانة مجهدة نسيت نفسها شوية. لكن أول ما تبدأي تفتحي قلبك وتهتمي بنفسك وتشوفي الحلو اللي جواكي هترجعي تلمعي من جديد. جمالك مش في شكلك، جمالك في السكينة اللي بتسكن قلبك، في الكلمة الطيبة اللي بتطلعيها، وفي الابتسامة اللي بتغير الجو في البيت كله. ابدأي النهاردة خطوة صغيرة، احمدي ربنا على نعمة بسيطة، ابتسمي في المراية حتى لو مش عارفة ليه، وذكري نفسك إنك تستحقي تكوني بخير، لأنك مش مجرد زوجة أو أم، انتي روح جميلة خلقها ربنا علشان تنور الدنيا دي. لو البودكاست ده لمس قلبك شاركيه مع كل ست حسيتي إنها محتاجة الكلمة دي، واضغطي لايك واشتركي في القناة علشان نكمل مع بعض الرحلة دي، رحلة الجمال الحقيقي من جوه قبل بره.